هذه الاولى والاخرى، قسما بالله العلي العظيم ثلاث، والله العظيم ما نرحمك. ما عادش نشوفك في الحانوت. وما تزيدش تجينا نهائيا من هنايا. صاحب المحل يقبض على السرقات الملثمات الذين ظهروا في الفيديو السابق، ولولا القبض عليهم لكانت الكارثة أكبر، لأنهم احتالوا على الكثير من المحلات. ندعوكم لمشاهدة الفيديو كاملا. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، راه نحكي لكم على الموضوع هذاك تاع الحوايج اللي راحوا، اللي سرقوا لي، عاد رجعناهم. والناس اللي راحوا لحوايجها ثاني كثر خيرهم وراهم وقفوا معانا، كله راهم جاو داو حوايجهم. هاي جات الانسانة اللي دات، راهي معانا هنايا. علاه تدينا في حوايجنا انت؟ سامحوني خوتي. واش نسامح؟ سامحوني سامحوني سامحوني. انا نسامحك وانا والجماعة الاخرين. هذا مول المحل تاع واش اسم la page تاعك؟ واش اسمها؟ تاع بوتيك سلطانه. واش راح يقول لك هذا؟ واش راح يسامحك ولا معليش؟ انا سامحتك انايا. ها. رزقك يرجع لك. وعلى تدي، على تدي يعني، علاه ما تحشميش؟ علاه خليت رزقي وخليت حوايجي وخليت نجري من وراك، وخلينا الخدامة كل خرجوا يجري من وراك، وهذا خلى رزقه وخلى حانوته وخلى، وهذاك اللي من هي خلى حانوته، وهذاك اللي من هي، علاه يعني؟ خممتيش فينا انت؟ سهرين عليه الليالي. هاي واش راح ندير معاك درك؟ ديونات في حاله. هاي ندخلك دوكا عامين حبس ولا 3 سنين حبس على جال 2 ملايين ديتي ولا 3 ملايين. سامحونا خوتي. هاي. سامحوني. ما سكروا البيبان من هي البلاد. واش راح نسامحك هذا؟ نسامحك انا ولا يسامحوك هذوما كلش؟ شكون اللي راح يسامحك؟ مازال جماعة القماش، قولي لي جماعة القماش شكون اللي يجي. قولنا الحوايج الاخرين بركة. شكون اعطيني جماعة هو؟ مول القماش، خلينا نعيط لمولاي يجي يهزو. جماعة القماش مازال ما هزوش. الحوايج الاخرى البقية تاع شكون؟ إيه، عطيهم مولاهم، عطيهم. تهضري لي عليهم ولا ما تهضريش عليهم؟ اما ليهم بركة، رجعوهم لما ليهم. احنا الحوايج الاخرين اللي سرقتيهم، اعطينا اسامي اما ليهم. sac منين هزيتيه؟ عطيهم واش نفهم. sac gris وواحدة 300 300. هذوك قلت لك انت راح شراتهم، رايحة بهم ليكم، وهذوك ما شرت حتى حاجة، ما كانش حاجة مشريه. وهذوك تاع ما كانش حاجة مشريه، وكل ما كل شيء مسروق. اعطيني الصراحة. كل شيء مسروق. اعطيني الصراحة قد انا. كل شيء مسروق. قلت لي حوايج هم ظهروا حوايج الناس، ها هم حوايج الناس ظهروا. اعطيني الصراحة قد. حوايج الناس ظهروا. حاجة. قلت لي النهار الاول، قلت لي كي حكمنا، قلت لي حوايجي خرج. هذا مول السراول بالفيديوهات تاعو، ومازالوا جايين لي فيديوهات اخرين. مش هذه مش صراحة هذه، انت سرقتي لي وما زلتي تكذبي. سرقتهم عدوى. عطيهم عطيهم البركة، عطيهم. بارك الله فيك خويا. ماهوش نتاعك انت. ها؟ ماشي نتاعك. شوفي، انا نقول لك حاجة قدام الناس. انا كنا نحكم واحد. اقسم بالله العلي العظيم ثلاثة. شوف واش اسمك انت؟ واش اسمك؟ واش اسمك؟ ما عندي قصة انا. محمد. شوفي، انا بالنسبة لي انا يا اخي، بالنسبة لي انا اقسم بالله العلي العظيم ثلاثة، لو كان لقاك تزيد الدور عندي لهنايا ما نرحمك. وانا راني واني راح نفاصل الفيديو تاعك، نحي الفيديو تاعك. ومانيش راح نتنازل على الشكوى، مانيش راح نشكي بيك. ايه رجع ما نجيش. ماذا بيا وجهك ما عادش نشوفه في الحانوت اصلا. ايوا نهائيا. واش جاتك انت يا محمد؟ دات لي زوج سراول ب 400,000. شحال واش جاتك تاع قماش؟ واش جاتك تاع قماش مثلا تقريبا؟ واش انا قصة تاع ايطالي قلت لك. هذا الزوج. ديتي من عند البركة، ديتي من عند البركة. عاد بركة. كلمنا السعيد يجي يهز قش. هذه الاولى والاخرى، قسما بالله العلي العظيم ثلاث، والله العظيم ما نرحمك. ما عادش نشوفه في الحانوت. الرجاء الاشتراك بالقناة للتوصل بكل جديد الساحة الجزائرية والعربية من أخبار وحصريات.